السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده إن شاء الله في فيديو جديد هنتكلم على الحمام اللي بيبتدئ بيه اللي لسه مربى حمام جديد بيبتدئ بيه ازاي وينش. تمام. هنتكلموا النهارده على كام نوع من الحمام بالزغاليل اللي انت بتجيبها وبتنشها. فاحنا معانا كام نوع كده يعني على قد متناول الجميع وحمامة حلوة يعني تتنش طيرانها أحلى، بس احنا بنتكلموا على المبتدئ إن هو يربى حمامة حلوة وفي نفس الوقت تكون يعني سعرها قليل مش سعرها غالي. النهارده ان شاء الله هنتكلموا على الكشكات اللي هي البنايده. عندنا كام بنيدي هنا اهو. دي طيره بنديايه هي بيضه من الحمام الحلو اللي هو يعني في طيرانه بيبقى مشابه للحمام الغزار. الحمامه دي بالذات الكشكات ديت بجميع الوانها بتبقى حمامه بتتنش نشها حلو وبتعلى جامد وبتمشي في نفس الوقت، وحمامه شكلها حلو على العرق، وحمامه يعني سعرها في متناول الجميع. يعني الاصل ب 120 لغايه 200، في مستويات بتوصل ل 2.5 اللي هي الحمامه البونش اللي وشها بيبقى قاطع خالص دي. احنا عندنا النهارده الكشكات، هنتكلم عن الكشكات البيضاء والكتافات السوداء ونشهم ازاي بيبقى حلو. احنا عندنا اول حاجه الكشكات البيضاء دي. الكشكه دي حمام الكشك البيضاء ديت او البنيد الابيض بيبقى عظمه يعني مش رفيع دبوس. الدبوس ده بيبقى داخل عليه حمام مش حلو، بيبقى الحمامه نفسها مش حلوه. فالعظمه العريضه دي حلوه ماشي في الكشكاء، ويبقى ليه ظرف كده اللي هو الظرف بتاعه ده، وفي بطرطوره وفي بنيطه لودن الودن. تمام. وريشته لازم تكون حلوه، ريشه الحمامه حلوه. دي طيرتين كانوا طايرين عندنا هنا. تمام. وحمامه بتبقى فيها شراب او سروال زي ما بيقولوا، وما بيكونش على قد الرجل بس، ما بيكونش كبير. تمام. وهي حمامه كلها بتبقى قد قد الكف كده، ما بتبقاش كبيره يعني، وطيرانها بيبقى تحفه. القص من ده مثلا يعمل كام؟ يعمل مثلا من 120 ل 200 لو هو قص حلو ومرسوم وابن حمام حلو يعني قص جدع طرى وذكر حلوين. تمام. فانت عشان تجيب حمام كشكات من ديت ما تجيبش من السوق. ليه بقى من السوق؟ ما هو اللي بيبيع حمام السوق ممكن ما تكونش شغال، فانت لازم تجيب حمام مثلا من واحد بيجري شويه بشويه شبيات. انت شفت كام طيره بنيده عنده بيضه مثلا وتروح تجيبها منه طيره بنيدي. يعني انت مثلا لو جيت وسالت على طيره بنيدي هيديك طيره بنيدي ايه لسه يعني عتقه وبتطير عليها ثلاثه او رشتين او اربع ريشات بتاخدها. فبتاخدها تحطها بمصطبه عندك وتجيب دكر حلو برضو يكون منشوش وتنشي تماسي ودكر جامد، بتيجي تفرخه على الطير. وعيالهم يعني بسم الله ما شاء الله بيبقوا حمامتين معلمين وحمامتين بيجروا، يعني حمامتين شكلهم حلو. والكتافات بالذات، الكتافات بالذات اللي هي بتبقى عتره عشان ديت ما بيخشهاش فيها حمام. البيضه مثلا ممكن واحد يدخل ذكر ابيض مع طيره صفراء فمديك حمام ملطش ويديها تاني للابيض، فبتلاقي الابيض عينه مش باكمه، ولازم يكون عين البنيدي عين باكمه. البنيدي الابيض بالذات عينه باكمه. فانت عندك البنيدي ده حمامه يعني حمامه سعرها حلو، حمامه مش غاليه، حمامه سعرها حلو وبتطير حلو. وانا نشيت الطواير ديت اللهم صل على النبي بامانه يعني، ولا الكريزلي ولا العبس ولا الحلب، والعبسيات برضو بتطير معاها جميل. وحمام بيتنشي جميل، وان شاء الله صور لكم البنات دي وهي طايره. فديت حمامه في متناول الجميع وبنصح بيها عشان هي حمامه حلوه وانا ابتديت بيها ومش عايز اجيب بزار الا للهي. تمام. وبجميع الوانها. انت لو لقيت طيره سودا عند واحد وتجيب ذكر اسود برضه يكون طيره عتقه او ذكر اسود كبير وتفرخهم على بعض بيطلعوا حمام جامد وحمام حلو. تمام. ديت على الكشكات البيضاء. هنتكلموا بقى على الكشكات. عندنا هنا بقى مثلا العبايسه برضه، اصل انا كنت بنش كتافات سودا مع عبايسه. العبس برضه بيطير حلو. ده عبسيه اهي. دي زغلوله لسه انا بنشرها ريشتها حلوه هي. دي برضه حمامه حلوه بتطير ما بتكورش في السماء، لا بتمشي برضه، وحمامه حلوه برضه بتطير مع البنايده بالذات. فدي برضه زي مثلا برضه في متناول برضه من 80 ل 150 160 170، ما بيزيدش عن كده ولا بيقل عن كده. العبايسه دي مستوى يعني حلو برضه، وحمامه بتشتاق يعني بتطير، ويعني شكلها برضو حلو في الطيران وشكلها حلو على العرق برضو. تمام. دي برضو. امال الكريزليات بقى ما بنصحش بيها عشان الكريزلي بيجي في يوم ويطير على وش البيوت. تمام. فالعبسي
بيطير ويعلى. والبنيدي بالذات يعني باب البنايه ده بالذات تهتموا بيه في النش، عشان عايز تنش وعايز تعمل لك 5 6 يطيروا كده او 15 16 واحده يطيروا، تبدا دوم بنايد زي ما انا قلت. برضو بتجيب ذكر كبير يكون طاير عند واحد في غيه، مش مشكله لو واقف الذكر لوحده ب 100 جنيه، يعني لو الذكر جبته ب 100 جنيه مش مشكله، والطيره العتقه 70 80 مش مشكله، وتفرخهم على بعض او طيرتين وذكر وتعمل لهم شويه كريزليات وشوش كبيره كده تحضير. عشان البنايده مشكله البنايده دلوقتي ما بتزقش زغللها. البنايده ما بتزقش زغللها، ممكن تجيب زغلول واحد، تجيب زغلول. هم الزغلول صعبه جامد، وانا جربت كان عندي جميع الالوان، عندي كتافات وعندي بيضه وعندي صفراء وكل الالوان كانت عندي. فانا بنصح البنايده تجيب لك ذكر وطيرتين زي ما انا قلت لك، وتحط تبدا بقى بالحصى بتاعهم تحضنهم تحت كريزلات وشوش كبيره كده، حمام تحضير. ودلوقتي برضه هوريك الحمام والتحضير المناسب للبنيدي. تمام. فاحنا قلنا التحضير بتاع البنايده. ناس كتير تقول لك لا البنايده ما يبقاش لها تحضير، لا لازم البنايده يبقى لها تحضير، عشان ما تجيبش جوز بنايده وتفرخه ويجي يطلع لك واحد زغلول قد كده وزغلول قد كده، يبقى انت تيجي مثلا مش عارف تعمل معاهم ايه. فانا بنصح للبنايده اللي هي الوشوش الكبيره دي، وش الحمام الكبير ده بيجيب البنايده وتديله زغلول، ممكن تديله 3 كمان يزقهم ويطلع لك الزغلول كده وجميل بزياده التحديق برضه. والحمام ده تحبسه حصويتين تظبط ميعادك، وتحط الحصويتين ربنا بيكرمك ويطلع الزغلول 10 على 10 بدل ما تحط تحت البنايده يعني تلخفن معاك في حاجات ياما. فدي برضه انا عندي عامل ده تحضير للبنايده برضه، ده جمعيات رميه ده، بس انا بشغله برضه تحضير وهتشوفوا عندي هناك. هوريكم المناير اللي عندي، كل قص عامل قصوص تحضير ياما. تمام. فانا قلت لكم على البنايده البيضاء، وفي بنايده برضو حمراء. البكوشكات الحمراء برضو نفس القصه اهي. انا كان عندي اسود وكتافات سودا وبيضه وصفراء وحمراء وسود بنايده، وكان عندي بنايده كتير بس انا خرجتهم كلهم. فضمت الكام زغلول اللي كانوا بيطيروا عندي. دي الحمراء برضو. الحمام ده بالذات ما تلعبش فيه، ما فيش حد يلعب فيه، ما تدخلش حمام على حمام عشان يجيب وش زي اللي بيشتغلوا في البوظات دلوقتي. احنا الحمامه ديت معروف اصلها وطول عمرها كده، واما تنشاها هتلاقيها جدعه، مش هتلاقيها خايبه ولا تنضرب منك. حمامه بامانه. فده حمامه برضه يعني ما تتسابش، حمامه رخيصه وفي نفس الوقت وشكلها حلو، يعني ما تربيش وشوش كبيره. يعني ما تشوف البنيدي ده كده ما تروحش تربي له وشوش شكل كده، يعني ما تربيليش وشوش شكل دي كده، يعني ماليش على العرق وشوش شكل دي اهي. ده اللي بيتربى الايام دي، ده الحمام اللي بيتربى وكله بينصح بيه. تنصح بزغلول كريسلي ب 40 جنيه، زغلول طول عضته كده بوم اهي شاكوش عشان يبطيء، ده ملوش لازمه اصلا. اما انت لما تربي حمام شكل دي كده، تربي حمام شكل دي كده، تربي كشكات بيضه كده، حمامه بيضه شكلها حلو اصلا، بتبقى واقفه كده يعني شكلها حلو اهي. دي الحمامه اللي تتربى، مش الحمام مش هتجيب لي شاكوش وعايز تربيه. دي في الكشكات دي بالذات حمامه حلوه، حمامه شكلها حلو، وحمامه قصف، وحمامه شكلها حلو وتقف على عرق تهشها تطير. دورتها بالذات بتحزم الغي، عشان حمامه قصفه ودورتها قصيره فبتحزم الغي. اما اللي حمامه فيها عريضه او طويله فتلاقي الحمامه ملاش دوره، ما يعرفش ينزل دوره، يحطط على طول، يطير من السما وينزل يحطط على طول، ما يقدرش ينزل دوره مع الحمام. ودي معلومه برضه احنا كنا عارفينها. فالحمام بالذات الكشكات من انظف انواع الحمام، والحمامه يعني الحلوه اللي تبقى واقفه على العرق. وما ينفعش معاها جمعيات، الكشكات دي ما تنفعش ليها جمعيات عشان دي طيرانها هادي في الجو. الكشكات دي طيرانها هادي، فانت ما تنفعش تحط كشكات صغيره كده مع فرد حمام كبير يسبقها. وانا طيرت ده وطيرت الجمعيات، لقيت الجمعيات بتسبق ده في طيران. فديت حمامه لازم تتعمل مجموعه بيها، تتبوب ما بتشخورش بسرعه، وحمامه يعني اللهم صل على النبي ربنا يبارك في صحتها. تمام. فاحنا كنا بنتكلموا النهارده على الكشكات، ويعني الكشكات دي من الحمام اللي هو اللهم صل على النبي من انضف الحمام اللي انت هتفرخه وهتشوفه. وبرضه ممكن ينفع للكوتشيات الكشك او البنيدي اللي الشقلباز ده برضه تفرخ معاه تمام التمام، بتفرخه على تعملوا تحضير برضه تمام التمام، برضه بيزق حلو. اي حمام تحضير عبسي حلبي كركندي شقلباز رميات كريزليات اي حاجه، هو دي بتزق الغزار وبتزق البنيدي. بس المشكله
فاحنا بنعوزه مثلا نجيبه جوز غليل، البنيت ده مش موجود دلوقتي بكميه كبيره، فاحنا بنعوز جوز غليل بنجيبه الزغلولين 3 كريزات ونريح دماغنا ونيجي نشوه. لو الحمام ماشي كله على وش البيوت، طب انت ما تربي حمامه دي شكلها حلو وفي نفس الوقت بتتشفى، يعني هتشوفها وتشوف الغذاء. لو واحد فلاح بينش غذاء هتشوف دي وهتشوف ده، ما انت تنشهم حتى من بلكونه هتنشهم عاملين ازاي. ودينا النهارده اتكلمنا عن البكوشكات، ونشكركم على حسن استماعكم. كان معكم عبد الله صقر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.